السلام عليكم اخوان منتدى الاستفاده والتكوين. اخوان كيفاش باش نعمروا السمير ديالنا بطريقه صحيحه اخوان. دائما الاخوان تنعمروا في الاول الخانه الاولى الشركه فين شارجينا مثلا نعمل الريبسول ياك اس ا الموريل في كاينه هي بالضبط كوديغو بوستال ديالها لتحتي اللي تحت منها مباشره نمشيو للشركه اللي غادي نخويو عندها مثلا بلاستيك كازابلانكا. الكود ديال الدار البيضاء الله اعلم وهو هذا 270 كازابلانكا ام ا. لتحت مره اللي تابعه الخانه اللي تابعه رقم 3 هي البلاصه فين غادا لها هاد السلعه هذا غادا هي المدينه مثلا 270 كازابلانكا مارويكوس. من شارجينا الاخوان ها نتوما تتشافوا 43 760 الموريل هنا في اسبانيا. هنا تنديروا الماتريكولا ديالنا الاخوان ياك الماتريكولا ديال التراكتوره والماتريكولا ديال الريمورك. قبل ما نرجعوا لهنا الاخوان نشوفوا حاجه اللي مهمه بزاف. 32 باليت بلاستيك دائما خصنا نقولوا شمن البلاستيك غادي نشارجيو 32 بلاستيك طوناج 23.400 دائما تنديروا الطيفه من كما تشوفوها الاخوان. اما الكيلوغرام تجيبوها لهنا ولا تردوها لتحت ماشي مشكل الاخوان. تنجيو هنا تتفرمي لنا الشركه فين شارجينا ياك والتاريخ وتنفرميو حنا هنايا. هاد الاخرى الاولى تبقى عند الشركه اللي شارجينا من عندها اخوان. في حاله الكامبيو ديال الرموقه بدلتي انت وصاحبك ما تضربش على هادشي تتخليه كما هو. تجي هنا تكتب الكامبيو ديال الريموركي يعني بدلتي الرموقه ياك. ها انت عملتي ماتريكولا التراكتور اللي جابت لك الرموقه ياك. وهنا تدير الماتريكولا ديال الريموركي الجديده اللي انت دابا خديتيها مع صاحبك. في حاله الاخوان خرجت ديك السلعه شارجها لك ديك الكارغادور اللي كارغا ديك السلعه من لك غلط مخسره باليات ما محطوطيش مزيان يقدر اللي ديرو السلعه يحسبها عليك انت على الشيفور باش تفكوا باش ما تطيحوش نتوما في المشاكل اخوان. الشركه ديالكم تكتب له نتايا دائما يكتب له هو هنايا في الخانه رقم 13 غادي يكتب لك شي حاجه السلعه جات مخسره انت تكتب له كونترا. قالوا عليها الاخوان بالضبط كونترا ريسيرفا هنا في اسبانيا ولا كتبتها واخا ترجيتها في فرنسا تكتبها بالاسبانيول ما عندكش مشكل. كونترا ريسيرفا هذا قانون الاخوان هذا القانون ديال السمير كونترا ريسيرفا. هنا اللي عملتي له كونترا ريسيرفا وفرما لك الوراق ودا هو الورقه الثانيه عنده ما عنده الشركه الترانسبورتي ما عندها حتى شي دخله في داكشي من بعد. ولكن لما كتبتي شي كونترا ريسيرفا تقدر تحمل الشركه ديالكم المسؤوليه ديال داك الشارج وبطبيعه الحال يدخل فيها السيغور اللي غادي يخلص داكشي. ولكن واحد المره ملي تكتبوا لهم كونترا ريسيرفا هزوا من الماء هاد كونترا ريسيرفا اخوان راه كاينه في القانون ديال الكونترا اللي هو السمير اللي تيجمع ما بين الشركه اللي شارجات والشركه اللي غادي انت تخوي عندها والترانسبورتيستا. كاينه هاد كونترا ريسيرفا في القانون يعني ما عنده حتى واحد ما يقولك شي حاجه. في حاله الاخوان ما هذه واحد ندوزوها كونترا ريسيرفا فاهمين عليها الاخوان. في حاله اذا كان انت ما حضرتيش على الشارج اولا شي واحد ما عطاكش انت جابوا لك غير الرموقه ما حضرتيش على الشارج تكتب الكوندكتور ما حضرش على الشارج تكتبها باللغه اللي بغيتيها. انا كاتبها هنا الكوندكتور نو سي بريزينتادو الا كارغا يعني ما عندوش مشكل هو ياك. شي كانوا ديك الاخوان اللي بساكن محكومين دابا ولا مشدودين ما عرفناش الله يطلع سراحهم كانوا كاتبين في السمير كي جاب لهم داك الاخر الموقع عطاها لهم وكانوا كتبوا هذا الشيء ياك. هذا قانون الاخوان اللي تشوفوه هنايا قانون في القانون في السمير ما عندهم ما يديروا له. خصنا نتعلموا الاخوان الله يجازيكم بخير نتعلموا نطبقوا هاد الاوامر. الا طبقناهم يقدر الاخوان واخا كانوا داروا هاد القانون هذا يقدر يمشيو فيها مثلا يجي واحد اخر يمشي فيها يجي الثالث ما يمشيش فيها. اذا انت المحكمه غتمشي تقرا وتستافد. هاد الناس اللي تيحكموا علينا يمشيو يقراو ويتعلموا من يتعلموا او هاد الشيء كاين هذا بصح
اذا ما نقدروش نغسلو الكوندكتور. لا عمل لك هكا، هو ما حضرش على الشارج، هو ما شارجاش، يخدر المقام عنده واحد الشيفر اخر، اذا ما عندك ما دير له، الاخوان هنا راه ما تيبانش في البانطايا، هنا تطلع واحد مربع صغيور مكتوب فيها سي ام ار، وحده مكتوبه فيها كارتا دي بورتي. اذا هنايا كاين السي ام ار من الانترناسيونال، نعمل واحد الكروا على السي ام ار، كنت ندير الناسيونال ندير كروا على كارتا دي بورتي، يعني داخل المغرب ولا داخل اسبانيا ولا داخل فرنسا. ولكن ملي نكونوا غنديروا واحد ترانسبورتي انترناسيونال ضروري خصنا يكون عندنا السي ام ار. واحد النقطه اخوان مهمه بالنسبه للاخوان ديالنا اللي تيشارجيو جوج الشارج، بعض مرة يشارجي مثلا في لا جونكيرا نقولو حنا مثلا، ولا في خيرونا، وغيمشي يكمل الشارج ديالو فاين سيدي في سان سيباستيان، والو باترون ديالو طلع على بيربينيا، ناربون، تولوز، وهود على 54 وهود بحال الهانداي، وعاد دخل سان سيباستيان. اخوان ديك الساعه خصنا ضروري الكارتا دي بورتي، واخا يكون غادي يخوي تما بسان سيباستيان يقول لك لا انا عملت ترانسبورتي ناسيونال، لا اون فوا دخل الاراضي الفرنسيه خصك تكون عندك السيمير، ما يكونش عندك كارتا دي بورتي. واخا انت شارجيتي مثلا من وهذا الشيء قليل في تيوقع، شارجيتي من خيرونا وغادي تدخل، ولا خرجتي من خيرونا وغادي تدخل سان سيباستيان ولا العكس، وغادوز على فرنسا، ياك يمكن شي نهار يكون اسبانيا عندها عطله ممنوع السيركولاسيون، اولا فرنسا عندها عطله ممنوع السيركولاسيون، العكس داكشي خصك السيمير. اخوان اخوان ها نتوما هذا هو السيمير، هكا تيتعمر. النمره الاولى الشركه فين شارجيتي، الثانيه فين غادي تخوي، الثالثه فين شارجيتي، فين غادي تخوي عفوا، ياك، والرابعه فين شارجيتي، تتم الباليت ديالك شحال من باليت، 32 باليت طوناج هنا، تجي هنا تتعمل الشركه فين نتايا شارجيتي، هنا تتفرمي نتا وتتعمل السيو ديالك بطبيعه الحال، التاريخ، هادو اللي مهمين. في حاله الكامبيو الاخوان تنبدلو الرموقه، تنكتبو الرموقه اللي كانت عند اللي عطيتيها الاخر واللي عطاك الرموقه، هانتوما تشوفوا هنايا. في حاله كونترا ريزيرفا، في حاله وصلت ديك السلعه ماشي هي هذيك مخمجه ولا ما نعرف، وانت ماشي هو المسؤول عليها، لان اللي شارجها لك هو اللي كان هيتي عمر كاينه بعض المرات الله يهدي شي كارغادوريس هيتي تجيبو في السلعه وتتسمى في الشيفور. اذا انت هنا تدير له كونترا ريسيرفا، لا عملتي له كونترا ريسيرفا وقفتي له جميع نقولوا حنا جميع النقط من يدخل، جميع التصابي من يدخل يشد فيك نتايا، عملتي له كونترا ريسيرفا، فرميتي عليها انت وهو صافي هزو الماء. ديك الساعه تبينوا بين الشركه اللي شارجات والشركه اللي غير خوي. في حاله اذا الاخوان عاوتاني ما قدرناش، ماشي حنا اللي شارجينا، تنكتبوا حنا ولا ما خلوناش ندخلوا نحضروا على الشارج، تكتب انا ما حضرتش على الشارج، الشيفور نوع الكوندكتور نوع بريزنتاتور لا كارغا، ما بقاش بالكارغا، ما حضرش في الشارج. والاخوان في هذه الحالات هادو تنجنبوا جميع المشاكل من الاول حتى الاخر. وهاد الخانات الاخوه اللي تشوفوا هنايا هادو ماشي مهمين، اللي مهمين هما هادو اللي كتبت لكم انا. الاخوان السلام عليكم وليله سعيده الجميع، معكم اخ ايمن.